أفي دار الخراب تظل تبني وتعمر مال عمران خلقتا وما تركت لك الأيام عذرا لقد وعظتك لكن ما اتعظتا تنادي للرحيل بكل حين وتعلن إنما المقصود أنتا وتسمعك النداء وأنت لاهن عن الداعي كأنك ما سمعتا وتعلم أنه سفر بعيد وعن إعداد زاد قد غفلتا تنام وطالب الأيام ساع وراءك لا ينام فكيف نمتا معائب هذه الدنيا كثير وأنت على محبتها طبعتا يضيع العمر في لعب ولهو ولو أعطيت عقلا ما لعبتا فما بعد الممات سوى جحيم لعاص أو نعيم إن أطعتا ولست بآمل باطل ردًا لدنيا فتعمل صالحًا فيما تركتا وأول من ألوم اليوم نفسي فقد فعلت نظائر ما فعلتا أيا نفس أخذت في المعاصي وبعد الأربعين وفيت ستا وأرجو أن يطول العمر حتى أرى زاد الرحيل وقد تأتا أيا غصن الشباب تميل زهوا كأنك قد مضى زمن وعشتا علمتا فدع سبيل الجهل واحذر وصحح قد علمت وما عملتا ويا من يجمع الأموال قل لي أيمنعك الردى ما قد جمعتا ويا من يبتغي أمرا مطاعا ليسمع نافذا من قد أمرتا عججت إلى الولاية لا تبالي أجرت على البرية أم عدلتا ألا تدري بأنك يوم صارت إليك بغير سكين ذبحتا وليس يقوم فرحة قد تولى بترحة يوم تسمع قد عزلتا ولا تهمل فإن الوقت سيف فإن لم تغتنمه فقد أضعتا وتعلم أنما الدنيا منام فأحلى ما تكون إذا به انتبهتا فكيف تصد عن تحصيل باق وبالفاني وزخرفه شغلتا هي الدنيا إذا سرتك يوما تسوءك ضعف ما فيها سراب فأنت تسري إليه وليس تشعر إن غررتا وأشهد كم أبادت من حبيب كأنك آمن عن من شهدتا وتدفنهم وترجع ذا سرور بما قد نلت من إرث وحرثا وتنساهم وأنت غدا ستفنى كأنك ما خلقت ولا وجدتا تحدث عنهم وتقول كانوا نعم كانوا كما والله كنتا حديثك هم وأنت غدا حديث لغيرهم فحس ما استطعتا يعود المرء بعد الموت ذكرا فكن حسن الحديث إذا ذكرتا سل الأيام عن عم وخال وما لك والسؤال وقد علمتا ألست ترى ديارهم خلاء فقد أنكرت منها ما عرفتا ترجمة نانسي قنقر